تسجيلات الأوتار. يلا يا ابو عبي عبي. ابو ادم بدي ارتب العبارة وحيروني بالامارة، عيلي عيلي وحارة حارة بعيون الرجيبي. يلا هي. رتب يا حكيم. بالحكمة انت حكيم، ارد يلي اسمك حكيم، رتب لي هالمعازيم بسرعة عصب التحية. عاشو ابو عبدو، مبروك للامام جميعا. إذا زعل الجبل هدو وابو زيد أنو اللي قدو، مثل أبو عبدو أبو البدل الرسمي. هلا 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 معلوم. صف واحد يا شباب، صف واحد، صف واحد. من الأستاذ مراد للعريس، مبروك. بدي أحكيها شوي شوي وحياة رب البري، ما بنسى أبو عدي وعيوني لأبو عدي. هلا باللواء أبو عدي، يا حيا الله. وين اللواء أبو عدي؟ أيوه ها. للسلطة الوطنية بدنا وحدة وطنية، يا السلطة الوطنية بدنا وحدة وطنية، راي ورايو للواء حبيبي أبو عدي. هي يلا أبو عدي، هلا هلا هلا. جمعنا للأصدياء والشرفاء الأوفياء، فرحتكم يا أبو بهاء نجمة الضفة الغربية. يا عين. ملك اللحمة يا مأمون. بدي أحيي للواء إلهم الانتماء، بدنا إياهم أوفياء بلكي منحل القضية. هي أيوة. بدي أنزل لجمهوري معاكم قلبي مسروري، عيني عيونك يا عجوري أبو العبد والعجورية، أبو العبد. هي يا بهاء. أبو أدهم من القدو وأبو واهب وأبو عبدو وأبو علي الجبل هدو وأبو زيد بقلب عيني. هاي الخمسة. أيوة يا عمي وقف بالصف. أبناء المرحوم العرسان هذول علم بالأوطان، بيهم طيب الأكفان لروح الآية القرآنية. أيوة. والكم بيضحي ناصر جاي رجيب زائر، وإذا بعلى المنابر شاعر ما يحرج علي. أيوة. وين الخال حمدي؟ أبو هادي، أبو هادي. أيوة. وأنا بالقلم لكتب. زعبوطي، لنسيبك لاجن صابوطي. انا بالقلم لا خط خطوطي، مرحبا يا جن صابوطي. أيوة. هي. زيتونك بعده مش مخروطي، يا ربي شتوي قوية. أبي بدنا مطر ولا لا؟ ايوه. لنا سايب كلمة منا جن صابوت زيدت وطنا. لا هلا. لا ابو حذيفة لا تغنى، حينسيبه بهالديوانة. ردي. أبد ما برضو الرادية، هذا طبع الرجيبية. رجيبي. أبد ما برضو الرادية، هيك طبع الرجيبية. يا شباب أرجوكم بالصف خلينا نعرف فتشير. هذول الناس الأوادم أهل الأيادي الساخية. أيوه. هي. تفضل وسط، تفضل وسط. وعيوني بالفرحة تشاهد أهل الدروب الدغرية. هي. وين عيونك يا ابو عبدو زعيم الهيئة التموينية؟ ابو عبدو. رص الجدر على ضيوفك والملح لأعداء القضية. وين عيونك يا ابو عبدو وابو علي شو شخصية؟ تبي تنكي نكت؟ اهلا وسهلا بالحبايب باربع نواحي. عن جنبه سوا، عن جنبه سوا، امشي بالدور يعني، بالدور يلا. انا بحبش العصبية، خليك رايق الله يرضى عليك. ايوه. وينو الحج ابو خيري دنا اشوفه بعيني. شايف؟ نوه لناصر الفارس للمرحوم هاي التحية. ما بدي بين الجمهور واحد يعلق علي. الله يرضى عليك. أمواتي ومعهم أمواتك إلهم آية قرآنية. تعيش تعيش. أيوة. إذا مننسى للراوجبة تحرم علينا التحية. هلا هلا. أيوة. هلا هلا. الله يسعدك. يا هلا بكل الحبايب وكل من شافت عيني. أيوة. هي. هلا هلا. وينو مرسي ابو العابد الو بترفع ايدي. هي. ضيفي بطلب بصورة وين الآلة التصويرية؟ ثلثين الولد للخال هيك قالوا الختيارية. ولا لا؟ ايوه. هي. ثلثين الولد للخال اتصل الختيارية. بنهني كل العمان من خوف يزعل علي. الله يهني العمان برضو، كلياتكم بيت واحد مع الضيوف. فيش ضيوف الليلة هون اليوم ما في هون ضيوف، كلياتكم اصحاب محل عند الدويكات. اهلا وسهلا بالعموم، منورين والله. ابو ادم والله. هاي معلوم. انا وكل العوفية بدنا نبصم بالولاء. ألف رحمة عالشهداء ولا تنسى أسرى الحرية. نادي عارينا الأسود هذول أعلام الوطنية. هلا هلا هلا. لا تنسى عارين الأسود الهم الواجب علي. أهل الواجب والحبايب زاروا للروجينية. طيب صوتك أبو خالد وكل الفرقة السفراجية. هلا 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 هلا. ايوه. لا ناصر ولا غيره بيقدر يحرج على الحلبية. ولا ايوه. اعطي يا توفيق، توفيق انا بحمي وانت بتطفيه. ولا يا توفيق، ولع ولع يا زلمه، ولع. ايوه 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 ايوه. يا بيي ولعت. وينك؟ هذول الروجيف والدويكات والحلبية هذول مش معاهم مزح، والرواجبي مش مزح هنا. نار نار، بنزين بنزين. صفوا يا بيي. ايوه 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 ايوه. والضيوف برضو، والضيوف شباب الله يرضى عليك. ارجع. يعطيني الأورج بدي يا ربيع، بدي سامع الأورج بدي بدي. monitor monitor. ايوه. لافرش عبادي وصل وابو خطيب عثمان يا بيي. راجي من نشا مقسود شو بقولك شو بتفل. يا ابو عبدو غالي علينا، ابو عبدو شبه الفل. وابو وهيب عزيز وغالي، وابو علي مثل الفل. ابو شناوة. ايوه. يا ابو زيد عقلبي غالي، الك من وتتسلي. ولعت السحجة. يا عين يا عين يا عين. يا وتلتين الولد لخاله بيي وسيدي هيك قلي. يا بيي. تلتين الولد لخاله هيك بيي وسيدي قلي. يا ابو زيد يرجع الغالي على بيتك بأحلى طلة. شو عاوز زيد يا ابو زيد؟ ابو ادم لعيونك. احلى سليم البشار يا حي الله. ابو شريور وين راح؟ يا بايكا. ايوه. هاي. لغني شوي شوي حروفك يا دحي، ويرحم التميمي شاهدي عودي. وسع وسع وسع. أنا ما بدي وظيفة، ما بلزم لي تعريفي، وسيم أبو خليفة غالي عليك وعلي. أبو شناوي. هاي يا حلبي. بالبلد أسطوري وبيشهدوا جمهوري، رائد العجوري شهيد العجورية. شادي وينه؟ شادي. أنو لدويكاتي حي للساداتي، والقهوة بدلاتي قهوتنا عدانية. الحلبية يا حبايبي حصتي هذول. يا توفيق يا ابو ادم. حمزي بن عم العريس عبادة. يا مها يا توفيق، يا مها يا مها، نغمة نغمة يا توفيق يعطي. ايوه. يا شباب اللي بالوسط، اللي بالوسط يا جماعة الخير، مالنا شباب حبايبي. ملاحم ابو احمد يا حي الله. عمي علي، وين ابو علي؟ ابو علي. ايوه. سلم لي عليه ابو علي، قلب اسم الله عليه، الصحة قوية. وماله؟ هاي ابو علي، ابو علي بدون عزك يا ابو علي. ابناء المرحوم نصرت لعيونك يرحم بيهم. ايوه. عزمهم كالبصة، إلهم عندي حصة، اللي عالمنصة إلهم تحية. ايوه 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 يا وهيب يا وهيب. ايوه. الله. هي هي. وجاي هني لروجيب، قالوا عني العندليب، اشعاري بدي اجيب حروف الابجدية. هي. شالله اللقمة بزوري تزور، إذا بنسى لا أنور، من راسي مش من دفتر للآلة التصويرية. قولوا قولوا قولوا. عاشق بنيت دار دار، بنيت دار دار، بنيت. لما تبني وبدك ترشب ألمنيوم بتروح عند صالح. فاهم؟ صالح الله يرضى عليك. اي شخصيا ابو يزن قال لي بنفع بالمحن، ما بمشي دروب الفتن، كل دروبه دغريه. هلا هلا العب. عبادة بحد ناصر ما بكره من دفاتر، عم بيصور مباشر الآلة التصويرية. عبادة هي يا بيي. قولوا قولوا قولوا. حييك يا جهاد يا ابو محمد. ايوه يا عين يا عين عصبتي السحجة. جينا نغني كلمتنا ونهني عزوتنا، هالبلدي بلدتنا من قبل 1100. هلا هلا. حييك يا ابو يزن يا حيا الله. اهلا وسهلا بالسادات واللي زاروا هالساحة، ودويكة وابو رأفة واولاده بعيني. ايوه. ايه. لو اني كمبيوتر ضربت طولوا بالكم علي شوي. اهلا وسهلا يا وسيم يا كريم ابن الكريم صاحب الذوق السليم وسيم ابو العابد عيني. يا وسيم يا ابو العابد. الاستاذ زياد ابو العابد على الراس والعين. ابو ادم، هلا بالحاج وائل ابو ادم. ايه وائل ابو العبد بتدريسه يجتهد، على المدرسة بيجي على الوعد العبد عالساعة الأصلية. هلا هلا هلا. إذا ناصر بيعود الوعد بيقولوا جد، إذا ناصر بوعد بالوعد ما بيقولوا هذا الجد. عين عيوني ابو الورد، ابو الورد بعيني. أيوة. هي ايوه يا محمد ابو وهيب. اللي واقف على الايسر لحكي له حكي يسر، وشوشني وقال لي ايسر لبسي ابو خليل بعيني. العب. على راسي يا شباب، والله على راسي، على راسي تبكي والله على راسي. بدي ارتب الترنيم ما بين المعازيم، كرامي لابو وسيم، كرامي لابو وسيم، بدنا تبكي شعبية.